السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وفي احسن الاحوال. نهار جديد وفطور جديد، وكيف العادة كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وإلا عجبكم ما تبخلوش عليا بال like وال partage. حسبي الله لا اله الا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله على بركة الله نبداو الفيديو ديالنا. وقبل ما نبداو بغيت نوجه واحد الشكر خاص لكاع اللي كيخلوا ليا تعاليق زوينين زوينين بحالهم، شكرا لكم بزاف. اليوم غنديروا القضية ديال الدرهم الابيض كينفع النهار الكحل ولا المهم مقلوبة، ما بقيتش عاقلة عليها دابا عاد باش انا غادي نحتاج هذاك الشيء اللي انا كنت حاطاه كنخزنو شوية في المجمد. يعني صبحت عيانه صراحة وما قدرتش نوض ندير شي حاجة جديدة، ومع ذلك لقيت راسي واقفة شحال من ساعة. المهم يعني جبدت هذاك الشيء اللي كان مخزون عندي، جبدته هكا اليومين بحال هكا مع الاخر ديال الشهر. راكم عارفين القضية حامضه، ولا لهم سيدنا لا لهم البطاطا وسيدنا الخيار هذوك راه ولاو يتزاروا باش تولي 240 260 راها بزاف. والاخر كما قلت لكم ديال الشهر القضية شوية محكه، كنخدم بهذاك الشيء اللي كاين. انا هادشي علاش انا كندير stock في المجمد باش نبقى نجبد حاجة وندير غير حاجة خفيفة من داك الشيء اللي عندي صافي حتى يدوز الخلاص ان شاء الله، وديك الساعة يكون عاوتاني الجديد. يعني حتى انا عييت واحد شوية، كنحس براسي وليت ما بقيتش قاده كنوض نصايب كلشي. هادشي علاش وليت انا هاد اليومين هادي غادي نرتاح فيها، يعني غنجبد حاجة عندي مخزونه غنحطها وندير لهم غير حاجة جديدة، وهكا ما غيحسوش بان داكشي راه déjà كلاوه اولا déjà صايبناه. المهم الطبيله كيف العادة شي حاجة اللي متواضعة، شي في الشرق شي في الغرب. المهم كنحاول ما امكن غير نوريكم الطبلة اللي غنفطر بها. يعني انا راه كنصور ولادي كيدوروا، ماما انت غتسالي ماما كنقول لهم صبر، ما بقيتش عارفه راسي اش كنصور اليمين ولا اليسار. ما علينا. هادو les crêpes صايبتهم صراحة فنين وبالموجود في الدار. هادوك les chaussons راه كنت دايراهم ديال الكبده غزالين غزالين، شوفوا هادو راه فنين. وهادو ميني كنافه صايبتها بالكنافه اللي كانت شاط ليا البارح اللي كنت ديت على الدار ناسي صافي، وشاط لي الكنافه وشاط لي الكريمة، يعني ما درت حتى شي حاجة، زدت عليها غير حبيبات ديال الشوكولاط. هادوك راه اصلا كنبيعوهم عندي في الدار. انا دابا غندخلوا للكوزينه. المهم دخلت كاع بكري، دخلت مع 3 شي داك 4 وقيله ولا ما عرفت 3:30 عاد دخلت. هنا غادي نصب طويجين كيجي فن وكيجي غزال وكيجي واعر. ديروا هاد الطريقة هذه، كنحط الحيمات في الطاجين كنقليهم مع شوية ديال الملح شوية ديال الزيت وشوية ديال البزار فقط. شوفوا انا نعد واحد الطرف ديال الشحمه يلا غادي نرد ليه البال، غادي نحيدو حيت هذاك الداير كنديرو غير الكسكسو وصافي، هو اللي بقى عندي في الثلاجة جبدتو نصبتو. غنديرو غير بالبصله والزبيب، في الاخر ما لقيتش عندي الزبيب خليته غير بالبصله. شحرته مزيان ودايره واحد الفخيط ديال الطوسيه لبنتي ما كتاكلش اللحم صافي. حتى كتشحروا كنقطع هكا البصله رقيقه بهذاك، كندير هذيك الماكينة واللي بغيتو تقطعوها جناوح قطعوها جناوح، انا هذه كتجيني ساهله صافي. عاد غادي نحطها فوق من اللحم ما غنحطهاش لتحت. وعاد غادي نزيد العطريه، يعني في الاول كتقليو غير بالملحه والبزار والزيت شوية الماء، عاد من بعد كنحط البصله الفوق، من بعد غتدبل وغادا تهبط. كندير جباني اللي زيت فيها البصله هي اللي زيت درت فيها العطريه، المهم باش نقص عليا الماعن، شوية ديال السكنجبير شوية ديال الخرقوم شوية ديال السمن وشوية ديال الثومه صافي. غنخلطها وغادي نخويها على الطاجين ديالي، وغنزيد كاس اخر ديال الماء. دابا غنديرو بارد، ولكن من بعد غتبقاي كل مرة تخوي شوية ديال الماء تخوي، ولكن يكون طيب باش دغيا يطيب لك. ما غندير لا معلقه في الطاجين لا والو، غادي نسد عليه حيت اللحم كيبغي الطياب، باش مرة ثاني نزيدو الماء ونخليه. هنا غادي نشارك معكم les crêpes هادو اللي كنصاوب انا، اقتصاديين وبالزيت ماشي بالزبده. وهنا عابرة الكيسان، هاد الكيسان هادي عندي صغار شوية، ماشي داك الكاس العنبه الكبير، كاين هذا غير صغير. هما في الاصل جوج كيسان force وكاس ماء وكاس الحليب. انا درت هنايا تقريبا 3 الكيسان ديال ال force وكاس ديال الماء وكاس ديال الحليب وكاس خلطته ما بين حليب وماء باش يكون عندي 3 سوائل و3 نواشف، فهمتوا؟ غير حيت الكاس عندي صغير، انا دايرة البيض دايرة هذا، علاش ندير كاس صغير؟ قلت اللهم ندير كاس ونص بحال الكاس الكبير ديال العنبه، لان هذا صغير عندي بزاف. غندير 3 الكيسان في الاصل، نتوما درتو الكاس الكبير ديروا غير 2 كيسان. انا درت 3 كيسان ديال الدقيق و3 سوائل ونص كاس ما عامرش ما واصلش نص كاس كاع ديال الزيت، شوية ديال الملحة وبيضه وشوية ديال البزار، حيت انا بغيتهم يكونوا مالحين ما غاديش نديرهم حلوين. هنا بديت كنضيف الدقيق عاد باش كنطحن، لان هذاك ال bol ديال سميتو ما قدنيش عاود خويتو في هاد الجبانيه الكبيرة هي باش طحنت فيها. وشوفوا هنا باقا ما كملتش الدقيق، حسيت بالخليط بدا كيختار ليا، حبست خليت الكاس باقي فيه الدقيق وحبست صافي. يعني ما درتش 3 الكيسان، يعني هاد الدقيق هذا كي ما وفاش ليا كاع المقادير. نتوما تقدروا انكم ديروا جوج كيسان وافيه. راه بعض المرات كديروا جوج كيسان سوائل وجوج كيسان نواشف، هنايا لا، يعني الدقيق كيشرب ولا ما عرفتش كيسميوه، ما علينا. انا غنوريكم الكاس شحال خليت فيه، يعني بدا كيشرب ليا. شوفوا حسيت بانه بدا كيتقال وانا نحبس من الدقيق صافي، يعني ما كملتش القانون. راه حتى نتيا عينك ميزانك. ها نتوما شوفوا شحال خليت فيه صافي. غادي نخلطو مزيان مزيان مزيان. كما قلت لكم غادي نضيف ليه غير شوية ديال البزار حيت بغيتو مالح ما بغيتوش حلو وصافي. غاد معلقه ديال السكر تكون غير صغيرة ولا على حسابكم نتوما، حيت ضروري les crêpes خاص يكون فيهم السكر. الا كنتو غديروا محلوين ما ديروش البزار، ديروا vanille صافي. ها هو البزار، وغادي نخلطو مزيان هكا بال mixeur وغادي نحطو تنسالي ليه. هنا غادي ندوز للمقيلات ديالي اللي كندير كيف العادة ولفتوهم معايا. مقيلات اليوم دايرهم بالشاورما، يعني الصدر ديال bébé ديال la dinde، بصيله، واحد شوية ديال الفلفل عندي في المجمد، يعني تقريبا راه الفلفله طالعه لينا للسما، خصنا نبوسوها ونهربوا. درت غير شوية ديال الفلفله هنا في الطويجن وفي الطويجن الاخر، والصدر ديال bébé هنا وهنا. هنا هذه راه العطريه ديال الشاورما، يعني معلقه صغيرة ما عامراش، وغادي نزيد عليها البزار وشوية ديال الملحة، شوية ديال التحميره، وغادي نخوي عليهم الماء. هذا هو القاعدة ديالي باش كنطيب الطواجن، حيت كيكون هذا الصدر كيكون جابده من المجمد، ما عنديش انا فين نبقى نشحر وغادي نتعطل، وكيجيو هكا فنين، يعني كيطيبوا بحال الطياب ديال الزنقة صافي. ها نتوما الملحة، سكينجبير، البزار، العطريه ديال الشاورما والتحميره. هاد التحميره راه كتكون عندي انايا bio. المهم هادشي اللي كاين. غادي نخوي عليهم كما قلت لكم الماء، وغادي نحطهم نقص عليهم البوطه، وغندير المعلقة باش ما يفيتش ليا حتى يغلى، وعاد باش غنخلط هاد العطريه هادي كاملة. دابا غنحطهم بحال هكا فوق البوطه، ها نتوما شوفوا، لان هاد الطويجنات هادو كتجي فيهم الماكلة كتحمق. من هذه اول حاجة، وثاني حاجة ما كيكثروش على قوة المواعن باش ما تبقاش طيبي وتحط لكل واحد في الطبسيل ديالو. يعني حنا 4، اللهم كنقتصر كندير جوج، يعني كل واحد ياكل مع واحد في ولادنا. انا طاجين، والزوج الكريم حتى هو كنحط ليه طاجين صافي. ها نتوما كندير المعلقة هنايا وكنخليه حتى الطويجين الاخر كذلك، ومثال نفس القضية نفس الستون. غادي نخوي عليه الماء وغادي نشعل عليه البوطه ناقصه ونخليها. هو الطويجين ديالي ديال الحيمات راه كيطيب وصافي. ها نتوما شوفوا ملي كيغلي عاد باش كنخلط هذوك العطريه وكنحل هذوك القطيعات ديال bébé، كنبدا نحل فيهم باش حتى هما يشربوا العطريه وكلشي ينسجم مع بعضياتهم. هانتوما شوفوا العطريه راه باقا محطوطة من الفوق صافي. غنفكهم هكا وحيده بوحيده، ندير معاهم شوية الخاطر صافي، وغادي نحط المعلقة عاوتاني، وكيجيو زوين هاد بنكهه الشاورما، كيجيو تيحمقوا صافي. غنسد عليهم وغنخليهم يطيبوا على خاطرهم. كما قلت لكم الاخر ديال الشهر هذا خاص بنادم يتكايس، وحتى الصحة والجهد. راه صراحة هاد السيمانة تقريبا راه شوية بنادم عييت انا بعدا، انا واش نتوما ولا لا، هذاك الشيء علاش يعني دابا ما بقيتش كنفيق بكري وكندخل نقضي ولا حتى شوية تندخل ثاني الفلوس وتدخل الحركة ونجددوا النشاط، وديك الساعة ندخلوا ثاني نصايبوا جوج ولا ثلاثة الاشكال، علاش لا. هنا غندوز معكم للريب ديالي، كيجي واعر فن وكيجي كريمي غزال غزال، ما تشبعوش منه والله ما تشبعوا منه في السحور. هو احسن حاجة كتعجبني في السحور. غناخذوا اطرو ديال الحليب، نص لتر غادي نفيضوه هو والسكر، ها هو كيف ما كتشوفوا في الكاسرونه راه باقي كيتبخ، باقي كيطلع منه الدخان. ونص لتر كنخلطوه بارد مع الفانيلا ودانون باش ما يبقاش محبين ليا. هذه احسن طريقه، كتشدي ال bras mixeur وكتخلطي داك نص لتر البارد مع دانون باش ينسجم معاه مزيان وما يبقاش عندك داك التكتلات ودوك الحبيبات صافي. كتخلي داك الحليب اللي فايض حتى كتبدا تحطي فيه صبعك، ما تحسيش بانه كيحرقك ولكن يكون دافي. عادة باش كتبداي تخلطي الاخر داك البارد معاه. شوف على كشكوشه وعلى انسجام تيكونوا مع بعضياتهم. شوفوا تيجي واعر واعر هذا الريب، والله غير جربوه، تيجي كريمي وتيجي غزال صافي. غنخلطو مع بعضياتهم وهو باقي دافي البنات، ما تخلوش يبرد. غنخوي في الجبيبنات، انا هنايا ايطرو كيخرج ليا 8 ديال الجبابن، غادي نعمرهم مزيان. بغيتو ديروا دوك الكويسات ديال الرايب، انا صراحة غير عندي الفوق ما فيا ما يطلع يجبدهم، مرة اخرى نجبدهم ونشاركهم معاكم اللي كيكونوا بالغطا ديالهم. ما بغيتوش ديروا بحالي، حتى ما كانش عندكم الغطا ديروا لهم غير السلوفان. هنا هاد الجبيبنات كل وحده غندير لها السلوفان ديالها، كل وحده ماشي تغطيو جوج بوحده، لا كل وحده غنغطيها بالسلوفان ديالها كيف ما كتشوفوا معايا فحال هكايا. عاد من بعد غادي نحطهم في الطاوه ولا اي حاجة غتدخل الفران، شي لاطا ولا هذا كنفرش ليهم مانطا قبل تحت منهم، عاد باش كنبدا نغطيهم بديك المانطا ولا شي حاجة سخونة فوطه كنغطيهم بها مزيان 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 مزيان. والفران تيكون سخون خدمت به وطفيته، كيف نطفيه كندخلهم، فهمتوا؟ كندخلهم الفران وكنخليهم نساهم راه ساعتين غتلقاهم واجدين. ندوزو دابا للتحضيرات ديال les crêpes صافي. كنشد هنايا مغرفه مع مراش، كندوز هذيك الكمية على المقله كاملة صافي، كتكون قليله باش يجيو les crêpes رقاق. ما تكثروش باش ما يجوش غلاط، كيجيو زوينين هكا رقاق. صافي وكنحطهم يطيبوا. صافي ملي كيطيبوا هنا نعمرهم بواحد الحشوه اللي خطيرة خطيرة خطيرة. بلا نشوفوا كاع الحشوات اللي كنعطيكم والله تا واعرين، غير جربوهم وردوا عليا الخبار. هنا راه حطيت les crêpes ديالي بطبيعة الحال، غير اللي جاو زوينين وجاو واعرين هما اللي شاركتهم معكم. شوفوا راه الحاجة اللي ما كتصدقش مع التصوير يكذب لك الكذب يقول لك كلشي كيصدق واعر. راه بحال ديك اللي كتكون ماموستيه على شي حاجة، وحاجه اللي كتصدق وكتجي زوينة كتوريها، واللي ما كتجيش زوينة كتشد تخبى وكتلوحها في واحد البلاصة. هي انا شاركت معكم غير دوك الواعرين الزوينين، والاخرين راني غبرتهم. ما بغيتش نشارك معكم حتى الكواليس، هاد المرة راه نشاركهم معكم. عرفتي شحال من حاجة مقابله وعاده زايدة التصويره ولادي، راه لا اله الا الله محمد رسول الله. المهم كتشدي الكريب، كتشدي على هاد اللون، الجهة اللي فيها اللون موحد، كدهني هكا الجبن، وخصوصا في الجناب هذاك الجنب الاخر باش ملي تروليها تلصق لك ديما الجبن. حاولي توصلي حتى الاخر. تشدي مرتديله ولا اي حاجة عندك انت كتبغيها ديريها. انا عندي مرتديله، عندي الفرماج احمر قطعته هكاك بديك القطعة تاعي كتخليها هكا رقيق. صافي وكنلويهم سيجار فقط، كيجيو مالحين خفاف ظراف، حشوه ما كتعذب ما شي حاجة ومغايره. شوفوا بكثرة العيا يدي كيفاش ولاو كيبان. وهنايا غندوزو لديك الكنافه اللي قلت لكم شاط ليا البارح. دخلت الفران تحمرات مزيان، ديما تكون العافية مهيله والكنافه تكون بعيدة على الفران. انا الصراحة خليتهم على خاطرهم. ال sirop كان باقي ليا من البارح، صافي سقيتهم هكا بمعلقه ديال ال sirop لكل وحده. المهم كنحطهم في الطبق اللي غادي ننزلهم فيه. ديروا تحت من مقويعطات، انا ما كانوش عندي، كيجيو احسن وساهلين. غادي ندير الكريمة اللي قلت لكم، شوفوا كيفاش كتجي فنه. عاود ضربتها بال mixeur ودرت الحبيبات ديال الشوكولات. هادو هما les crêpes، شوفوا كيفاش كيجيو تيحمقوا تيشهيو. قطعتهم بهذاك الشكل وستفتهم في الطبسيل اللي غادي نحطهم في الطابله. وهادو هما الميني الكنافه. وهي الطبيله ديالي واجدة، هي الطابله فيها هذوك الحشوه اللي كنت درتها مالحة وحلوه. العجينة ديالها كتجي تتحمق وفنه ما غتحشمكمش. شوفوا البنات عودوا ديروا العشوب شربوهم، راه ما تيخلوش المصران يضركم نهائيا في رمضان. غزالين اللي كانت ديروها. شوفوا اللي كانت يا كمون بوحدو يا قزبر بوحدو يا جمعوهم يا زعتر مع النافع يا النافع يا كروية يا دي. راه العشوب تيحمقوا في الفطور، غير ما تكثروش الكمية وديروا على حساب جهدكم، يكون داكشي خفيف ظريف. وحتى الطابله اليوم خفيفة ظريفة. نتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم. like تلاقاو في الفيديو الجاي. بسلامه.